لرنة اذاني، هلا وسهلا بضيفاني من القاصي الى الدان. انت بتحيي الضيوف وانا واجب سل سيوف. هلا. يا ويلك من هالحروف يوم تنزل من لسان. قال يلا غني لي بحرفك، يلا حط اللي بظرفك، بيك يابا بيعرفك او لسه صب من الشبان. هلا انا الحد اللي معروف من هنا لحدود الشوف، اسأل عني بالبطوف إلي مزروع القسطان. اي صيدها لبنانية يا روحه ويا عيني، كالجنة العالمية اللي موكل عليها رضوان. هلا يا حبيبي هالجنات بصيدا احلى سهرات، فيها من جل النهدات ونداوي القلب الحزنان. اي بيداوي القلب الحزنان. اسمع يا ابو البيلسان، انا شاعر الاوطان وانا شاعر البلدان. اسمعني شاعر بالوطن، محسوبك غالي الثمن، كل الطاهر والزمن مثل لا يخلق فنان. اي انا زيي من زيك، انا في من فيك، انا ظل من ظلك، او هي يا شاعر يا تعبان. هلا يا حبيبي بهالظل العالم من قولك بتمل، لما السيوف بسل عنقك تعدم بالاوان. او من شعري في الشمالي انا الزهرة والدلي، ما حلك مش ما حلي، ما حلك صغير يا فلان. يا حبيبي بحكي الطف بما حلك ما بتشرف، ولساني ما ظن وقف يا ودوما عندنا لسان. اي صهيب قوالي واقف، ملك يا يابا خايف، لازم تحل الوظايف او قابل تنزل على الميدان. انا عمري ما بهاب من الخوف، اطلع عيني وشوف، انا ابو القلب العاطوف وقلبي يحن على الصبيان. او قلبك يابا ضعيف ضعيف، انت هالحد الخويف، انت كفصل الخريف وانا الربيع الملان. انا غلبك يا بوي بيكون اهون من شرب اليانسون، لاني شاعر بالكون معروف بنص بأديان. اي اسمع مني يا شاعر، انا الاول والاخر، انا براس الدفاتر وانت ما انت حط بالاوطان. انا يا كلمات انفجرتي ولا كل العالم دمرتي، لو بدها ان حنجرتي احركها تصبح طربان. اي حنجرتي مثل الذهب، انا عنوان الادب، انا عنوان الطرب من هنا لحتى عمان. ان غريت بلون الذهب بالصفار وبالطرب، طلعت حنجرتك خشب لكن صفرة بالالوان. اي صوتي مثل الربابي، اسمع مني يا غابي، لو سمعوا شيوخ ابو ظبي بيقولوا عنك فلان. انا بابو ظبي يا مهول، هناك شيوخ البترول ما بفهموا شو منقول، همهم على الجزدان. اي انا شيخ الحداي من البداية للنهاية، كل ليلة في عباية وكل واحد احلى من الثاني. انا انا طرست العباي لا شيخ شيوخ الحداي، اول واحد كان وراي انت انحسبت فنان. او بياك الشاعر اول، عن رأيي ما بتحول، انا مثل السما وقال الكاين يوفي بالاعيان. قالوا لي صهيب بذوقك بلطافك، لما بصندوقك بتغني وبيعلى سوقك، لانه عقبالك فهمان. اي انت مين وانا مين، لسه يا يابا مسكين، لساتك والله سردين، لا تتعدى على الحيتان. هلا يا حبيبي المساكين عند رب العالمين، بيبقوا له محبين وبنسكن جنة رضوان. اي انت ساكن بقلبي لكن كلياتك قلبي، بدي احلف بربي او مثلي من خالق فنان. هلا يا دكتور هذا بيي كلمات الحرباجية، البهدلة الادبية بتسوى 1000 قتلة ابدان. لو بيجوا كل الحداية من البداية للنهاية، بحطهن على المراية وكل واحد بمشط الثاني. كل مرة تقول الحداية هاي الجملة بدراية، لو اطرز لك عباية تصبح اول بالاوطان. اي تصبح ولا ما تصبح، تربح ولا ما تربح، انت في بحري متسبح، بتغرق بكعب الفنجان. هلا انا اللي ببحرك بطوف لحتى اطلع الحروف، اطلع علي وشوف راسي منبع للالحان. اصلا مش شايفك بعيني، انا بس وخزيني، انا بسواد الزيني من اهل الشعر بالميدان. اللي ببقى هذا الاعصاب يعني مثل برحاب، لحاله بيحكي الجواب والجملة على اللسان. او اسأل يا يابا اسأل، انا مثلي المعسل عليك ما بدت مرجل، لسه وردي بالبستان. اذا علي بتتمرجل عما بدماتك تتعمل. يا حبيبي يا اخطل لكن معكوس بهالزمن. اي انا الاخطل الكبير، انت الاخطل الصغير، لازم ترجع على عزير وانت مكشر وزعلان. من قبل عالديري ارجع، خلي عيونك تدمع، قبل ما لله تركع تدعي لي وانا قبلان. انت بتزرع وانا بقلع، انا زي المقنع او بيك من زي المدفع، البدوي بكل الاوطان. بالفعل مقنع يا زين، لانك حتى بوجهين، ساعة هين وساعة هين، وعندك شي مليون لسان. او شو بدك بحكي لك، الليلي بلبي لك، لو يرجع جيلي من جيلك ملكت الدنيا اربع اركان. هلا اطلع على اجيالي من حوالي غوالي، من اعمامي واخوالي والعالم عصوتي طربان. اي انت ما الك اعمام، انت اللي بيك عصام، بدي زدك على الشام تتعلم يابا القصدان. صدق لو ارجع على الشام لعمرها عالدوام، من قسطاني يا حخام وداوي يلي زعلان. اي اسمع مني يا بني الشام ما فيش فيها مية، روح دور لك شامية وحافظ على آيات القرآن. يا حبيبي آياته ربي قاريها بصفحاته، كتابات عباراته وحافظها عندي بخزان. قال يلا اتلي بالآيات، يلا اعملها بنغمات، يلا اعمل تلاوات وصلي عنا بالعدنان. قال يا حبيبي بالانتاج كنت احط عراسي تاج، بدي جروحي علاج وما لقيته بلسم زمان. اي انت بتداوي جروحي وبسرك ما بابوحي، انا عاشق النوح اللي كان بسالي في الازمان. انا لا تشبه حالك بنوح يا السفينة يا مجروح، عندي انت بتطلع لوح من الخشب عالطوفان. اللوح ماله يا شاعر الاطفال على الاخر، بتكتب يابا الدفاتر او بقروا على اللوح المالان. هلا يا حبيبي الدفاتر انكتبت من اسم الشاعر، ويوم من اعلى المنابر بيخضع لي اعظم فنان. اي ما بخضع لك يا طيب، بيك الحد الطيب وبيك الحد الطيب، او سيفي طيب بالميدان. اذا كلمة لسانه فط وعد لا عنقه ينقط، لما النوبة غيب القط بدها تلعب الفيران. اي انت قطان الاسد لسه عقبالي ولد، عرقباتك حبل الماسد او آي من قلب القرآن. قال يا حبيبي هالحبال على عناقي بمجال، بيصبح شنقي حلال مثل عمر الزمان. او شنقك يا بابي ادب بيك عنوان الطرب، مشكلتك كأبو لهب ومشكلتك كأبو سفيان. أبو لهب بهذا القول بيبقى عمه للرسول، يعني الناس بالمعقول إلي بيرجع الميزان. اي لكن اخرته عالنار كان يابا من الكفار، وبيك من زي المنشار ما بهاب من الميدان. هلا نحنا وين وانت وين، عم بتحاكي يا مسكين مش عارف معنى التلوين، وعندهم خربط الالوان. او شوف ما احلى لوني العالم بيحبوني، فلسطين دلالوني يابا على الاربع اركان. هلا يا حبيبي بهالادب انا عنوان الطرب، بحكي له برجب بيجاوبني بشعبان. اي اسمع مني يا بني يا روحي ويا عيني، الله يبلاك بحي جدرة من ارض الجولان. هلا يا ابو القول الضعيف فكرتك حتى وحرف، ما بلزم لك اسحب سيف انت بدك الخزران. او بالعكس بيك قاوي زندي ما عم يلتاوي، مالك عما بتهوي او وراي تلم الدشمان. يا ابو الكلمة الصريحة فتحت معايا القريحة، كالساهر ابو ريحة من فل وزنبق وريحان. انت وردي وانا الزهرة، انا عنوان السهرة والبركب من فوق الحمرة، لازم نشد العنان. أنا بالاسود انا جايك وقبل لساني يحاكيك، لاني حادد عليك عنده بياض الاكفان. او ماله يا يابا الازرق من نص صاخر بتفلق، بيك لما بتعملق او عنده الكلمة بالاطنان. يا وجاي نحفر الصخور وصخرك راح يصبح محفور، لاني قول الدستور مثل نص بالقرآن. لازم تربي الاظافر ولازم تفتح دفاتر، بده شوية سنافر سنفر له عالسنفريان. لما نغني بافكاري ولما انزل عام ضماري بيسكر لي اشعاري، لانه مغلق مش فهمان. يا وانتي خلقة مسكر لا تعمل حالك عنطر، اذا علي بتتكبر تصبح يابا بخبر كان. صهيب قالب امثاله بكل الدنيا واحواله، بكسير الواثق من حاله يلي مثلك بالزمان. اي ما حدا كسر ابوك، انا شاعر للملوك، انت لساتك صعلوك ولا تتعدى عهدا. هلا انا لسه بحكيك باللطافة يا ابو شريك، لكن ثقتي فيك خفت خفت عالميزان. تخف يا عم وتثقل، انا الشاعر الاول عليك ما بدها تمرجل، طفل بصف البستان. بسألوني بين الكرام مين بيك يا حرام، بستحي لما عصام اجاوب فلان وعلان. او علمتك حتى تغني وحتى تدخل عالجنة، صار من غصب عني بدي قاسمني عالجزدان. عصام انا فهمته وبالقوافي علمته، والاهبل انا دربته تا اصبح شاعر وفنان. اسأل الحداية الكبار من الاول بالمشوار، يعني من شب وختيار من بستقرض قصدان. قال يا حبيبي هالكبار بيجوا عندي بمشوار، عاليمين وعاليسار تا ياخذوا مني الحان. قال يلا غير القافي يا معروف الرصافي، مالك يا يابا غافي الحجر ما حلو قنطار. نحن الزجل بين ميوله وانا شعري بقوله، جاي ارجع اصوله للزجل بين الاقطار. وانا الزجل الاصيل بالمثلث والجليل، حتى توصل الخليل وصيدا يابا كبار صغار. حتى لو توصل على الخليل ومن الضفة للجليل ومن المثلث للنيل، بمصر إلي أشعار أو بمصر إلي آية وإلي يابا دعاية. أنا برفع الراية يعني إسلام وأنصار. يا وعلي الراية عليها وراية الكرم بديها، يا صيدا وأهاليها منها بتشعشع الأنوار. وبياك الحد الكريم انتهى الحد الغشيم، إن كانك يابا زعيم بيك من زي المختار. ألا اسمعني يا بسام لا تصوروها بحرام، يا خوفي من نوع عصام فلاشك يقدح بالشرر. أو أنا فلاشي ملياني، أنا الحصة الربحاني، لما بنزل ميداني عند الشعر كبار كبار. أو كوف الراعي بجنين أحبابي وإلي محبين، لأنهم مستمعين لشيخ شيوخ الشعار. أو علمتك هي يا بني حتى تغني الغنية، وزنك ما بيجي وقية وما بنحط على القنطار. أنا يا حبيبي بهضمك وأنا اللي عارف رسمك، يوم نذكر لا اسمك بيقولوا على الحداية عار. أو يا روح ويا عيني ما بدي البندقية، إذا بشد شوية وراي بتلم غبار. أنا شد المعنى معنى شد ومد الصاع الليلة مد، قادر لأفكارك أسد لكن دفتح الأفكار. أو مشكلتك إنك نعسان، مشكلتك إنك جهلان، بيك ربي على القسطان انت نيسان وآذار. يا حبيبي بالمسائل أنا عنوان العاقل، ولما أحاور جاهل خسران بأيام ضمار. أو راسي كله عقالي راسك كله جهالي، مثل الرمان البغالي اسأل سادات المحضر. ادخل راسي واتعلم، في عندي 16 معجم، بترجم للي الترجم بداويله باختصار. أو عما بتداوي القلوب اسمع مني يا دكروب، أنا هالحد المحبوب يعني لا شب وختيار. أنا بالفعل إنك محبوب لأنه ابنك مهيوب من الشمال للجنوب، ابنك معك زي النار. من الشمال لغربة قلب الشاعر شو حبة، الليلي للأطباء ما بتداوي قلب المرض. الأطباء بها اسناني، هذا بالهيئة أوكراني، أما أنت لبناني وانت مصري باختصار. أو مالها اللبنانية يا روحي ويا عيني، بتقوي الدموية وبتصير تكسر فخار. يا وأنا يلي بقوي الدم من شعري وبازيل الهم، ولما انه ذكرك بندم أنا عليكم مختار. وبدي أحكي بميداني من زي الأصفهاني، كل ليلي عم بترجاني يا يابا زيد الآجار. أنا بعمري فلا ترجيت ولا لسانك حكيت، يا صهيب ليش شديت علي رخص النار. صهيب يسعد هاللوحة وانتي من خرج الشوحة، والمعاني المطروحة أو خلي خمرك للخمار. يا وأنا اللي قولي مطروح بداوي القلب المجروح، لما تصيح ولما تنوح مثل نسوان البدار. أو اسمع مني يا طيب أكلنا الزاد الطيب، انتي ظني ما بتخيب يعني عبعد المشوار. أنا ما ظني ظنك يخيب بحبيبك ابنك صهيب، لأنه حتى لبيب مثله بالدنيا ما صار. أوف.